عليكم متابعينا الكرام، ان شاء الله تكونوا بخير. بداية اسبوع موفقة ان شاء الله للجميع، بداية نشاط وحيوية، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ربي يهنيكم ان شاء الله. Bon خاوتنا، دخلنا couvre-canapé هذا وصيتونا بزاف عليه، الكلاسيكي l'anti-tache، ال qualité بزاف مليحة في ال peau de chameau. الالوان راهم دخلوا الوان كامل ملاح كلاسيكية وتناسب الصالونات تاعكم كامل، والسعر تاعو راهو سعر ما شاء الله 440 الف، زوج تفريشات. تجي المخدة تاعو double face، المطرح تاعو خاوتنا يجي المطرح متر و85 حتى ل 70 سنتيم، والالوان كيما راكم تشوفوا. Bon كي دخلنا ال gris دخلتنا la couleur هذه، كاين ال blanc cassé، وكاين بعد ال blanc cassé تجي moucheté، وكاين ال marron clair، وال marron clair عليها، وكاين هذه رايحة شوية لل moutarde beige foncé بزاف، وكاين la couleur kaki و la couleur هذه. مرحبا بكم خاوتنا. العنوان راهو في برج بوعريريج بالضبط في مونيا، وين البازار تاع وحيده، وتكملوا معاه directement تلقاو المحل تاعنا اسمه داركم شوب. مرحبا بكم.